Hello everyone, this is Dua El Hello from Yar Yuzo Dr. Larry. Today we will distribute baby milk for children under 6 months here in Al-Rantisi Hospital. So thank you very much and please keep support us. واحد اثنين. وين هذا؟ حاولي تحملي. لا خلص خلص حطيهم خلص. يا رافضة. عندها ولد وثلاث بنات، قلنا لها جيبي لها، جيبي لك اخر. يا اخو انك يعني والله جيت للدكتور داوود عدة مرات. في هذه الحالة تم توليدها على أيدي أطباء حول العالم تركيا. قمنا بتوزيع حليب على الأطفال، وهذه الحالة من ضمن الحالات التي استفادت من حليب اللي تم توزيعه. ايش اسمها؟ ايش اسمها؟ شام الهسة. شام الهسة. تعال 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 وراي. أنا فاهمة، أنا بعرف طب الأمهات كيف. 53 50 1 2. 3.